عند l'ISIE. لا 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 مدام. قال مسؤولية l'ISIE. لا. هو يتكلم باسمه. احنا في كل مرة ديما ندافع على الهيئة وهذاك دورنا، ماهيش مسؤولية الهيئة. يلزم المجلس في حد ذاته يعلن حاله، يعاين حاله الشغور، وبعدها هو يكلف الهيئة باش ما ينجمش. اتصلوا بسيد رئيس المجلس. سيد عرفت هذا. شكرا لكم عماد ولاد جبريل، زياد غناي، طارق قرويشي، سرحان نفس. شكرا ليك سي نوفل، شكرا لكم الكل. كانت ديم تونس وربي يوفقك سي زياد. نعرفوا سي زياد يعيش في ظرف صعب برشا لأنه هو غير قادر على السفر، وتحية للعائلة وإن شاء الله للحديث بقية. merci beaucoup، صباح الخير.